السلام عليكم، اخباركم ايه؟ في الفيديو بتاعي النهارده هنعمل مع بعض وجبة سهلة وسريعة جدا. لو عندنا شوية لحمة مفرومة كده في الفريزر ومش عارفين نعمل بيها ايه بسرعة، هنعمل النهارده كفتة حلوة جدا وطرية وطعمها جميل. انا بشرت بصلاية كبيرة واخدت منها المية، وكمان حطيت معلقتين كبار من اللية برضو قطعتهم صغير او تفرموهم، واحط عليهم نص كيلو من اللحمة المفرومة ونص كوباية من البقسماط. طبعا اللحمة ممكن تقللوها عن كده براحتكم. حطيت دلوقتي كيس من خلطة الكفتة وحطيته كله، وخلوا بالكم بقى من نسبة الملح، احنا مش هنحط ملح خالص. حطيت معلقة صغيرة من بهارات اللحمة المشوية، انا بحبها جدا وبتدي الكفتة بتاعتي طعم حلو قوي. عجنتهم كده بايدي عجن كويس جدا، وبعدين ركنتهم على جنب. احط بقى في صينية 3 بصلات كده حجمهم متوسط، وكمان 4 قرون من الفلفل الاخضر والاحمر. حطيت واحد بس احمر حار زي ما انتوا عايزين. المهم حطينا فلفل وبصل في قاع الصينية. وبعد كده جبت مية البصل، حطيت عليها معلقة صغيرة من بهارات اللحمة المشوية، وهبدأ دلوقتي ادهن ايدي بالمية بتاعت البصل، وابدأ بقى اعمل الكفتة بتاعتي دي. هي الكفتة دي كده بما ان تحتها خضار، فهي هتفك شوية وهتفتح، ولكن الصباع هيفضل يعني متماسك كده ومحتفظ بقوامه، يعني مش هتفرفط قوي في الصينية، وطعمها بقى يبقى حلو جدا جدا. وكمان الخضار اللي تحت الكفتة دي هيتاكل احسن من اللحمة كمان. اخدنا بقى بقية مية البصل اللي كان فيها البهارات، وحطيتها كده في الصينية من النص، وهغلفها بورق زبدة وبعد كده بألمونيوم فويل، وهدخلها بقى الرف التاني من تحت على فرن درجة حرارته 220، يكون اصلا متسخن من قبلها ب10 دقايق. سبتها في الفرن كده لمدة نص ساعة. اول ربع ساعة انا شلت الغطا علشان تاخد لون حلو، ولو احتاجت سنة مية ممكن تحط لها ربع كوباية، لكن طبعا الخضار بتاعي هينزل المية بتاعته وهيستوي كده، وهتبقى ريحتها بقى خطيرة جدا وطعمها كمان حلو قوي. حطيت جنبها سلطة الطحينة، وهقدمها كده في سندوتشات او عيش بلدي يعني. وهحط بقى البصل ده، ممكن تقدموها طبعا مع رز براحتكم او مكرونة، لكن طبعا في العيش هي طعمها حلو جدا جدا وهي عليها سلطة الطحينة. بصوا بقى، البصل كده بيلزق فيها وبيبقى متكرمل وطعمه حلو، واخد بقى طبعا من طعم اللية واللحمة بتاعتنا. كمان بقى بدل ما نحتار ومنبقاش عارفين نعمل ايه وجبة غدا سريعة، دي تعتبر اسهل وجبة غدا وكمان مغذية وطعمها حلو جدا، واللحمة جوسي وجميلة وطعمها حلو. ان شاء الله اكيد هتعجبكم لما تجربوها.